مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ تسقيف يا جماعه، اسمع تسقيف. طبعا خلينا متفقين ان حياتنا مش كلها ورديه، لازم يكون فيها ups and downs. بس تفتكروا ايه اللي احنا ممكن نعمله عشان ما نيأسش من الups and downs دي؟ انا لميس عبد الله، بطلة افريقيا للكاراتيه 2023، ودي قصتي. الحكايه كلها بدأت لما كان عندي 4 سنين ودخلت الكاراتيه. لما ابتديت اكبر الكاراتيه ابتدى يشدني ليه جدا جدا، وابتدى يبقى واخد وقت كبير جدا من حياتي. ساعتها حطيت لنفسي هدف ان انا عايزه ابقى بطلة افريقيا وبطلة عالم. وفعلا دخلت في الجد وانا عندي 12 سنه. كان في تصفيات مؤهله لمنتخب مصر، وفعلا كسبتها ودخلت منتخب مصر، وكنت ساعتها من اصغر اللعيبه في منتخب مصر. دخلت بعديها اول بطوله دوليه ليا في تركيا وانا عندي 12 سنه بس ما خليتش ده يحبطني، وجبت ذهب وبرونز. طبعا ده كان بالنسبه لي مكسب كبير جدا. بس لما رجعت عرفت ان في تصفيات منتخب مصر المؤهله لبطوله العالم 2019. ساعتها ده كان حلم من احلامي، فاشتغلت على نفسي جدا واشتغلت على نفسي كتير جدا جدا عشان اوصل اللي انا عايزاه. وفي اخر تمرينه في اخر وقت قبل التصفيه حصل لي اصابه في رجلي واتجبست لمده شهرين. طبعا ده كان بالنسبه لي حاجه محبطه جدا جدا جدا، لان انا كنت قربت جدا لحلمي وحصلت حاجه بره امكانياتي وبره طاقتي خلتني مش عارفه اخش البطوله دي. من بعد ما كنت في البيك في مستوايا، ومن بعد ما كنت في احسن حالاتي، لان انا مستوايا نزل جدا فيزيكلي ومنتلي. من الحاجات اللي ساعدتني جدا هي المنتل تريننج. المنتل تريننج ساعدني ان انا ارجع اعامل رجلي المصابه زيها زي رجلي عاديه بالظبط، لانها طبعا بالنسبه لاي لعيب الالعاب قوه زي دي، انه يعامل رجله المصابه كانها ما حصلش فيها اي حاجه بعد اصابه كبيره زي دي، منتل تشالنج كبيره جدا جدا جدا. والحمد لله مع المنتل تريننج قدرت ارجع تاني واشتغل. نيجي بعديها فتره من 2019 ل 2023. دي بالنسبه لي كانت فتره عباره عن فتره اعداد بطل. كنت شغاله على نفسي كويس جدا فيزيكلي ومنتلي من غير اي نتيجه. وهنا بقى يجي دور الديسبلين. مايكل فيليبس قعد يتمرن كل يوم لمده 6 سنين من غير اي نتيجه، ودلوقتي هو اسطوره من اساطير السباحه. لازم تقنع نفسك انك شغال للهدف البعيد مش للهدف القريب. تقنع نفسك ان انت النتيجه جايه سواء كانت دلوقتي او بعدين. وفعلا جينا 2023 كان عندي بطوله الجمهوريه. انا طول عمري في المثلث الذهبي. جيت في البطوله دي دخلت جبت خامس. طبعا كان بالنسبه لي احباط جدا، لان انا بعد كل الشغل اللي انا اشتغلته ده جبت خامس وقليت في مستوايا مش عليت. بس اللي انا ما كنتش اعرفه بقى ان دي تجربه اتعلم منها. وفعلا اشتغلت على نفسي وسافرت بطوله الدوري العالمي في كرواتيا وطلعت من الكوارتر فاينلز. دي كانت بالنسبه لي برضو خساره، انا كده خسارتين ورا بعض. بس بعد اللعب على طول وانا لسه في كرواتيا جات لي مكالمه من كابتني بيقول لي لميس كمان اسبوعين بس هياخدوا اول 8 على مستوى الجمهوريه يصفوهم مع بعض، وواحد بس اللي هيسافر بطوله افريقيا 2023. طبعا انا لسه في كرواتيا قدامي اسبوعين. كانت بالنسبه لي من اكتر واصعب المنتل تشالنجز ان انا بعد خسارتين ورا بعض ارجع تاني اهيئ نفسي للمكسب وارجع ثقتي في نفسي واستدعي المكسب ليا. فعلا قدرت استغل الفرصه اللي قدامي، لانه الفرصه مش هتتهيأ قبل ما تجيلك. الفرصه هتجيلك مره واحده، يا اما تاخدها وتبقى جاهز يا اما تروح عليك. وانا قدرت استغل الفرصه وكسبت التصفيه وجبت اول وبقيت اوفيشلي مؤهله لبطوله افريقيا 2023 في المغرب. التشالنجز ما بتقفش هنا. عرفت ان البنت اللي هلعبها على ماتش الذهب وماتش الفاينل هي بطله المغرب. هي بتلعب على ارضها، هي بطله قويه جدا ومع جمهورها. انا مسافره لوحدي من غير جمهوري. طبعا دي كانت بالنسبه لي تشالنج كبيره جدا، بس ساعتها حطيت في دماغي ان انا عايزه الماتش ده يبقى ماتش ليا وللتاريخ وماتش استمتع بيه ايا كانت النتيجه، لان منافسك الوحيد هو نفسك.
طول ما انت باصص على اللي حواليك وانت ماشي عمرك ما هتوصل للي انت عايزه، بس لو ركزت على نفسك هتوصل للي انت عايزه. وفعلا حطيت نفسي في بابل، وقبل ماتش الفاينل تخيلت ان انا بكسب الماتش وبيتعزف لي النشيد الوطني وانا على المنصه. خدت الماتش وكسبت، وبقيت اوفيشلي بطلة افريقيا 2023. الذهبية عبد العزيز لميس من مصر. عبد العزيز لميس ميدالية ذهبية في هذا الصنف، صنف الكاتا. ذهب لمصر، الفضة للمغرب، بوركينا فاسو وجنوب افريقيا ميدالية. رجعت من افريقيا، كان ساعتها عليا سبوت لايت كبير جدا جدا جدا. طلعت في بدل الانترفيو 3 انترفيوهات، اتكرمت من وزير الشباب والرياضه، وبقيت رقم 10 على مستوى العالم. بعد السبوت لايت ده ما خلص، زي ما قلت لكم ان طبعا السبوت لايت مش هيفضل موجود عليك على طول. ساعتها حطيت لنفسي هدف جديد واشتغلت عليه. دخلت البطوله اللي بعديها، بطوله الجمهوريه برضو. زي ما اي حد يتوقع بعد مكسب كبير قوي زي ده ان انا هخش البطوله دي اكسبها من غير اي حاجه. دخلت البطوله دي وحصل العكس، جبت خامس. مش بس كده، سافرت بطوله الدوري العالمي في ايطاليا وخرجت من اول ماتش. دي كانت بالنسبه لي بوينت محبطه جدا، ودخلت في حاجه اسمها بيرن اوت. البيرن اوت دي انا كنت فاقده الشغف تماما للكاراتيه، وده حاجه بعيده عني خالص، دي مش لميس اصلا. حاجه من الحاجات اللي ساعدتني ارجع تاني بعد البيرن اوت دي هو كميه السبورت اللي اخدته من اهلي ومن اصحابي ومن كباتني. لازم يكون عندك سبورت سيستم في الاوقات اللي زي دي تساعدك ترجع تاني، تقف على رجلك وتشتغل تاني. بعد كده اشتغلت على نفسي جامد جدا جدا جدا، لان انا طلعت من الاكسبيرينس دي اتعلمت منها ان انت مش تفضل على طول نجم. زي ما المكسب مش بيدوم، برضو الخساره مش بتدوم. دخلت 2024، دخلت تصفيات منتخب مصر مع ناس اكبر مني وناس اقوى مني، بس دخلت ومخليتش ده يوقفني، وكسبت تصفيه وبقيت اوفيشلي في منتخب مصر 2024 مع ناس اكبر مني. سافرت بعديها بطوله شمال افريقيا. طبعا البطوله دي انا بلعب برضو مع سن اكبر مني. دخلت الفاينل، لعبت مع ناس قويه جدا وناس غير ان هي قويه هم اكبر مني. طبعا ما خليتش ده يوقفني، وعملت ماتش حلو جدا وجبت فضه. طبعا في نهايه الرحله دي كلها اتعلمت ان الفشل عمره ما كان بالخساره. الفشل هو ان انت لما تقع ما تقومش وتكمل طريقك، وبعد كل مرحله في حياتك لازم تحط لنفسك هدف جديد. عشان كده المره الجايه لما اجي هيبقى معايا دهب عالم ان شاء الله. شكرا.